اي خدمه يا عم، اشتريت لك اللبس اهو. حبيبي لبس ايه؟ خدها انت اهو. يا بابا في ايه؟ لبس ايه اللي انت جبتوه ده؟ يا بابا ده لبس بابا نقول عشان النهارده راس السنه، صح يا كولا؟ جبت لك اللبس الجنب مش 100 جنيه. انت بقى جبت منين ال 100 جنيه؟ يا بابا مش انا كان ليا عندك 100 جنيه، دخلت خدتها وانت نايم. ثواني يا عم، انا جبت لك بيها. ثواني. طب ثواني انت. خدتها منك وانت نايم، فجبت له لبس بابا نويل عشان يفرح زي العيال. نعم، يعني انت سرقت مني الفلوس عشان تجيب اللبس ده؟ يا عم امال نلعب ازاي؟ امال ايه؟ يا بابا نلعب ازاي صح؟ ثواني انت كلونيا، نلعب ازاي يا بابا؟ يعني ايه الواد ما يفرحش زي العيال؟ يفرح على قفايا؟ خدها انت اهو. خد. راح فين يا حبيبي؟ يا ماما ماليش دعوة. امال مين اللي جاب الفلوس لبس؟ وده مال الواد اللي سرق؟ صدق صعبت عليا، عشان تلعب يا عم. بس انا برضه اعلمك الادب. خلي بالك يا بابا في فرفوين. ايه ده؟ فين ده؟ فين ده؟ no, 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 no. كولونيا! كولونيا!